لو الحكاية فيها إن فيتو ومن أجل حروبة الطريق ومن أجل المصريين والمصريات ومن أجل شعب مصر الجميل لازم يبقى عندنا وعي سياسي، لازم نقوم ونسعى ونفوق قبل الأوان ما يقوم. عظيمة مصر دايما، من أجل مصر حبيبي، من أجل مصر اصحى اصحى لعروض الفرج، عروض الأدب وعروض العلم، تنزل تدي ولادها